أنا يجزئن 50,000 قرش وصية جزئة خفية بالنتاي اللي بعلي لي حادثة أنا كوبال هاجر سوية تخاينة بعلي بإيدي لي حادثة وسكي كندي نجار لا سرحنا وكعبينا هنا برجز أو سدت خوين كان حانتسي إيديسي ودياونو إلى ملت إلى تاكوين يدخل ملت كفت مسحة كفت تفحية قد دادي الولد خوينو كفت تسرح يسرح سكي كم مسحنا كخدان محساب جزا كم مسحة كم مسحة ونا جزا كم محساب سلام سلام عميل لكم صبغات دحنا ديخوم أنا دحنا يكزابير مسكن أبزل لكم وسلامكم بزح زهيبالنا يشانالي بيتسب زخونكم حدش زخونكم نقول لكم بتعمية لمسكنكم لتهوني مورال تتاوعن لكم قبل بيه لمسكن صبغاتي يغني اللي خبرتي هذا اللي إنا خزون لايك سبسكرايب مقبارا يترسيكم تمالي مالتيو تمالي حدا فيديو بوست غير نيره مش هتكاوي مالتي تيك توك انا ودياون بتاع ብዙ حساب كاوي 50,000 حساب ودياون ريو مالتينا كومنت دمو كاو 300 قالن سو كومنت تصحف له مالتينا كل يوم بغير نيرسي تعمي القرمن ما تايدي ما زحتي سوتايلوس خداني حصوني رقاطم خوينو انا أفسدت لها الخسي تصمم الخسي قصالا كي تجزنا الخسي بيدخ كم غير قد حاسي أفسدتني الخس زليد حاس قعدك تخدي أنا 5 غير بإيدي محسابي يخلي أنا إيدي ودياوني الملات أنا بتعمل الدخمني وحقا الدخمني إيدي الدخمني من بك بوز حكومين تدرجة كلكم اليونير ما تريخون أوتونا كطلايخن ستايخو لك ندلي ياو نحنا نمكن مثل لنا لنفسنا أنا كن مثل لنا سلا رأخك دبرك ندهر خوينو أنا زل عائلة ملكتين بين عهنا يكون أنت رديك نديو صبغاتنا أجزام هير تفاعل الكل كل نجار تلوكن لأخن سي يجب أكني لذا أفسدت للسوسي صبغ ناوراسي طعم ناوراسي يجب أن يو بحق مالتي نحن كلمة لعلنا لذا عرم ما نمثل ليلة أنا دمو أمينلو لنور للخون نابراس للخونة كأودمو ناي عدنا تزتاس للخونة كساو سكن سلال دلخ جنبي 50 متى جزا خي تسأم كيف تجزس بيد خد حاسبي سعودني رخص من يلخنان ماتينا أي خون ندو كتمالا نارخن بيد خن حساب تعرف خنسي أنا مالتيو عاد خيرسي أو قرب أو ربع وعلى حاسب خليه من مسأجم يولي أنا لا أخلص للخون مالتيو أي خون ندو كتما بومباكا كان شل قدي حماي من محساب ترح لي خونه عدنا هاجرسو خيده أو ربع وعلو كحاسب خليه من مسأجم يولي أنا مالت نسخن إن أنا حدا يكوننا كلاتنا نيوعنا ملخ اختلنا أنا لذا نفسي طرح كمثل يلدلي لما نكمثل يدلي كم نايما مكان كبعق لعل الخونه نجر كمنه يدلي أملخ بالهاوني بللن نجرا مسكينه يكنبر لدلي مالتينا كلاتنا نيوعنا حسوا لنا بتيخو لك ندلي غازي أنا هنجرك نكله تشكعنا دلي أكو أنا على أسلا دليتسي كتشوهدنا دلي أيامنا من كتولان دلي هن كتولان كتخلي حنا كن أبز عدزي كاب سعودي قصالا فريج من جزء خن كاتمس أبزي مزيخن مجزء إلها شكل لمتى مسك عندي أنا جر إلكتريكو حدا يخوني حايلو مالتي أي سر حل خني أنا برقص أي رأخي كن سلالي جزء أخو مالتينا ويش زين ماكينة زين بس أناني زاناتنا إجازة للواقع العسي لدي أقول نجر يا جزء أتسدل لانيرا مالتي زي قاز تايل بهال نورا بعدنا سلندر دي البهال زي لما قوم مبسل تقوم وزن عرو مالتيو قاز تجزء نيرا جزي أيلا إن أبينا أتنبر أبو أقدم يموتنا إن أكتم مسلت نبر لأن أبو دعم بزح نجريات جور الله فرج جزي قاز قصلا كل نجر بتشا كل نجر من ملترفع نجر اللي كل جزي مالتيو بزح عمت سلال نورا تاو كل نجر لا جزء تسدل لا إنه لي طقم من كاوزم لجزء هو من نجار سوق إلهم كسر الترف هو من نجار فرجنا قصلا نايخدان ماشين يسوق إلى الكسر خيل علم أنت مسلكن عندنا نجار مستنازع عدز إنه حالة إلكتريك أي متأتني أي سرح الكنين فرجنا السو مالتيو تلفزيون وعلس من على التلفزيون يلسرح خالي ناجس ماشين وعلو بقد يو تعاون نحرقين عندهم ليك سرح خالي تاني اشتين خالي أنا جن تاني اشتي جزء أي جن
ኣይሞከርክዋ እስካ ኸዚ ማለት እዩ እና ታይክለክን ደሌ ለድልየክን ነገር ክትስተውዕላ ክትኽእላኒየክን ስኢልክን ገንዘብክን ክተፍሳይብልኽኒ ኣብዚ ዋዕሉሲ 50,000 40,000 ቅልዩ ዓብዩ ምንድሕ ኮይኑ ለሎ ቀሳላ ማለት እዩ ለለኹና ነገር ዋላ ኣብዚ ሰሎ እዩ ናቱርክ ጀርመን ምናምን ልበሃሉ ኣቑሑት ኦሪጂናል ኣለ እዩ እዚ እንድሕር ገንዘብ ሃሊክን ማለት እዩ ግዴታ ካብኡ ሒዝክን ክትመፅእ ኣይኮንክን ምስ ሓይሉ ርኢኽን ነጋደ ለምፅዎ ምስ ሃገር ልመጣጠን ነጋደ ለምፅኡስ ስለለለውስ ኣብዚ ክትገዛእ ክትኽእል ኣይኽን ክብለክን ደልየ ካብቲ ከስራ ማለት እዩና ኣነ ደሞ አንድ ነገር ኣብ ዓድና ለሸግር ነገር ታያሎ መስለክን መብራህቲ ብጣዕሚ ለሸግር መብራህቲ از بمعلتي سي من البات ثلاثة جزيرة وعدة جزيرة طفل دم وطفي نوح ساعات يتصنع عندي أنا من البات خزي خرمت الزنا وسل الخانق خان الحاجة كله خلين دعي جن تعمي ما راح تلتف جزا ناسي نعاي لعبة يعني حواتي اللي فازري حواته مالتينا أنا يخلتي أن جزا له نايدك أن جنس بيد خم حساب بتعم خبير مخان تفلت أخن نايدك أن ناس عين المحساب بتعم ربرو مسبلا كزين أسم خزي خنن قدم أنا مسداتي كبابي شو ما دعمت شو عند عمت خنيو اسكع خزي سؤال كفي رقم لليل نقرك المهنياتو عندي نقر ما راح تبتعمي ليش أقرن كم اللي بخاك تتكمل تخليها خلاي نقر نحاول خدان منامن بو خم لي حسه وتفلت أخنا حاول خدان خذ بزح حسه خزي حاول خدان سي بتعمل تلوش للغشش أو تيخا قل تبلي لمسلكه نو حاول خدان بغسل أي حسه بتشرش زيك تفلتوا لكن ما مزمز بلي لبلاشوا تايد أمو أما أنا يقول خدان جنس منامن زنا يا ودات خدان منامن محساب بتعمل تكم جن عدنا ما راح تبتعمل ليش أقركه كل جزء خف بالولاء منهم يتبلاشوا أي تنخأ مغنياتو يسرحها يخفت وديان ما براها تتفق بتعمي شجران يمرر يلون بقى بعلني الحاس أخل جزء ما لستيو حدا جن حاجة حدا جزء حاجة اللي كتفق خلي حاجة كتفق جن هذا معناته اللي كتفق خلي إنجرا اللي مجار خاص بتعمي خد شجرة إخواني ده خدان المحسن ما هلاين قردمو أنا سي اللي بينسي تايلي زخل 4-5 أشخاص اللي جز سرح لي جمرة لي سرح له تجنزبي ده حنت رأسي اللي بيني ماشين جزء كفكا كبل بتعمي خن بقى تجرما بحق إجن حدا اللي خنسي أسفيح خن لمحسا موكرة كل نجار السخن كتجزء قديت هيكونن بحق إيه لكن مجمريا جزا خن استخقلا سرح بوتا خن استخقلا عد خن أتوا زي كودلني الكل سيل كان عامل مو علي ولا ولا بوتا كان زي قد أي تفسير خذ صناعي خمس تاخ جورا الكن سو حدا ندحر خوين هنقول عتولي دخن يا خب فيديو كت جزء أي خن كن بين خن ندحر خوين خن سنتاي الكن أي خن سكي حكى لكن بين خن ندحر خوين خن تاخ جورا الكن سيل كن كفنا نبل خن جزء خن كف بالخن أجنزو حزو كف سلال ولا من يبقى جورا الكن أي خلي تجنزو تتصرح على الحشكن الناس مالي 300 قالن كومنت بقى خلي انه يرب تعمل قرمن مالتي تسال من خكي تجزس تسال لخونا نجر كتجزا اكل خن بايزوي طقمك كترخوال لكن سئلكن سلا غندس لكن كتجزو اش سلا لخون كن طرح كتجزا يقولكني قدامك لو اتاو ندح لي ترخوالو كفلو ندح خوين غنزو حيزو تاخ قورلك بحق لكن كل بلاتنا خدان كم حساب أيني اللي قال لي مثل نجر المنطقة كنت الناجرة يدي الحازية زيتي إيديسي يمول خساد إيديسي مول أنت إيدي خطجور للخي جزاي خن كنت مسح يخن كنت ختصحوا للخي لما يخنكم يخن تلا قصالو زنا عدنا صراحة كابزنا يسد الصراحة اللي قدري يخني بعد لكن سئلكن كنت حنق قاعدة اللي خنمبر من البات برها في خنص إياه لكن مصياك خودك نخلي خالي نجر كل نجر كتخلق خلاي خن يدخن كبلا شيء كن ليدا لخن كتخنا كتخلا برقت ما يدم يدخنا يبلا شيء كن هو لا يبلا شيء نيدي تايكوين أنا جزا حسوا عندنا نوع الجزا نحسب عندنا قحط حسوا عندنا نوع التايديو حدا جزا أو إجازة من خدان بيدخن صيد حاسب عندي خن أنا كنت عينت قول رأيي بصور لي يمثل جزيك قطوة لكن قلعتها لكن بسوا حدا ندحر خوين خن صراحة ندحرها لكن جزيك قطوة لكن سب صراحة ندحر خوين خن تجزي خن صبوا
كوفي كنت إعلان دحر كوين خن سرح لي بالخن دحر كوين خن ما براحت ندحر لي تكمل دحر كوين من نجار لي طعمك دحر كوين جزي خن كفنا نبلكن زي اللي جور رأي البحال بقى علن كبحال مالتي بي نجار اللي أنا فرت عندي زنا سدت سرحنا عايكة نجاران دخل كم مسحة كم عمارة سكع تحت زغلة تحلنا حس وجزاسي خدان محتاج خوي دكن ناتي إيدي زي مالتي سكع خزي بقى نقيس إلى الله بمسحة مالتي زي إيدي مالتي خدان محتاج كاب مزيتا أينا يغلي لسك خدان محتاج يغلي سئلك نمبر حكى إلى لكن أنا خاص 5 كيلو لكن كلو كمسي الحارق قمنا من بس لكن جنزب ناسي موعد يسئين فوتين إحنا مثلا إحنا كبسدة مالتيو مجمرة كقدم للو من نجارات كتقدمك تقلال لكن سئنا جزينا يكفنا نولد فرج متخنا بيننا عند حركونا جزينا يخفص للبلنا يو من نجارة قبل لناي قلعتها اللي بيتسوتها اللي وتجزينا يوم نمشكر اللي بيننا عند حركونا جنا هيوتنا الشيء لنا من قدينا لنا يا قلنا أبصر حين لنا وعلم عينا لنا أزيل أكبر من قريب لنا تخجر لنا لحنت الرزقن لخودك النجار من قريب لي بين خن دحرقين خن مالتي الناس بوقت دعمي الفتوى كن بايزوي سسنا ينعخن كما يدومو لما ريت عد خنك زابير يبقى أغنتو لكن يفتو باي بروح معلتي يغنى لكن بخالي فيديوز كعنا الراخب سسنا ينعخن صبات